عليكم ومرحبا بكم في كويزين هاستوس دو ميمي. اليوم جبت لكم هاد لا تارت سهله بزاف تندار بدون اي ماتيريال. دوك تشوفوا معايا خطوه بخطوه. دروك نخليكم مع المقادير. بو لا كريم او بور مورينغ سويس راه يخصني 4 بياض بيض، 150 غرام سكر، وعندي ان ساشي دو فاني و250 غرام زبده بحراره الغرفه. اول حاجه غادي ندير بياض البيض والسكر في ان ريسيبيون. اول خطوه غادي نذوب السكر بان ماري مع البيض. كما راكم باينين الحبيبات تاع السكر راهم واضحين. لازم تقعدوا تحركوا بزاف باش البيض ما يطيبلناش، سي با لو برينسيپ. شي هذا هو الهدف تاعنا. هنا في هذه المرحله غادي نشوف فوالا السكر داب. دونك نقلع الريسيبيون تاعي من البان ماري. دونك هنا ديريكتومون جو لونس. درتها في الباتور. ما يكونش عندكم هذا سي با لا بين تتقلقوا، ديروا في الباتور نورمال، ديروا بويسونس ماكسيموم. هنا كتشوفوا في لو بيك دوازو. دونك كيما ماركيتو الدهان راني درته مربعات باش نحط بالوحده. هنا الباتور نخليه يدور، نقعد نضيف في الدهان كل مره. فوالا دونك نورمالمون لا كريم تاعنا راها وجدت. فوالا راها ليجير. دونك هنا تبغوا تزيدوا ان كولورون تزيدوه في هذا الاثناء. دونك لو غاتو اللي خدمناه لا في اللي خدمناه ليله اللي فايته خليناه يبات باش يبات يحكم روحه، يكون طري بزاف بصح ملي نديرو في الفريغو باش يبات يحكم روحه. دونك اول حاجه غادي نقطع الجهه الفوقانيه هذه. هنا نقطعها على 3 جهات. نسيي باش نديرهم متعادلين. دونك بعد ما قطعتهم غادي ندير الطبقه الاولى. غندير لا كريم او بور اللي كنت درتها في اون بوش، نديرها اوتور في الوسط. تقدروا ديروا اللي تبغوا. انا راني وجدت راني جهزت du caramel au beurre salé pour plus de gourmandise. غنديره في الوسط. نزيد لا دوزيام كوش. من احسن لي كوش ديرهم اللي مقصوصين. نضغط شويه عاود نجي ندير لا كريم بور. كما كنتو معكم لا كريم بور مانيش نديرها في الحافه، راني نديرها شويه باش من نضغط تروح شويه تتمشى شويه. ندير اون دوزيام كوش تاع لو كراميل وندير اخر طبقه اللي هي كانت من تحت نديرها فوق كاع. نطليها بلا سباتول. هاد لا كوش تاع لا كريم غادي تحبس لنا الفوتات، ما تخليش يتوشي لا كريم او بور اللي غادي لا دوزيام كوش تاع كريم او بور اللي غادي نديروها من الفوق.
دونك هاد ليطاب لازم نفوتو عليها. دونك غادي ندخل لا طاغ تاعنا في الفريغو لمده 20 مينوت اون دمي حتى اللي يجمد. فوالا دونك هنا خليتها نص ساعه في الفريغو. دونك الدهان راه بيان فروا. نزيد لا دوزيام كوش. نستعمل هاد الاداه. هاد المرحله يليق لها بزاف صبر حتى اللي تحكمي يدك. هنا نعمر كاع الفراغات اللي نشوفهم. هنا باش نسهل على روحي راني درت هاد الدائره، درتها غير بكرتون وغلفتها بفيلم بلاستيكي. القطر تاع لا طاغت تاعي فيها 15 سنتيمتر. انا درت دائره تاع الكرتون 15 ونصف باش هكا نخلي البلاص للا كريم او بور. هنا ندي مسطره تكون دايرينها سبيسيالمون لا باتيسري. نحرف كاع لا كريم او بور اللي راها عندي زياده. دونك المسطره تقعد في بلاصتها لا طاغت هي اللي تدور باش يجو في لو ميم نيفو. غادي نديرها تعاود تبرد لي لمده 20 مينوت باش لو بور هذا يعاود يشد روحه ونعاود نشوفوا لا سويت. فوالا دونك سيو تسووا جميع السطوح بهاد الاداه. دونك من بعد دروك نقلعوا باش نديروا لا فينيسيون تاعنا. بسم الله نقلعوا لو توب هذا نعمروا. دونك هنا تدو تدخلوا الداخل ليكسيدون تاع لا كريم. ندخلوا ليكسيدون تاع لا كريم ونجو اون فاليسي مليح لي كونتور تاعنا. بور لا غاناش يخصني كولورون اليمونتير جون سوا جيل ولا اون بودر. يخصني 100 غرام شوكولا و 30 غرام تاع كريم فريش ليكيد. دونك هنا نورمالمون الشوكولا تكون 3 اضعاف لا كريم ليكيد. نحمي لا كريم ليكيد ندير فيها لو جيل ولا الكولورون جون. نخلطها شويه. لازم نلونو لا كريم باسكو سينو ابري تجينا صعيبه. فوالا دونك لا كولور اللي راني بغيتها. فوالا لا كريم لا غاناش تاعي من بعد ما درتها دو فوا في الميكرووند ولا في البان ماري. المهم ما تخلوش لا كريم تسخن فوق لازم. فوالا دونك نخليها تبرد لي على جهه باش ما توليليش كولونط بزاف. دونك نفوت لا سويت تاع لا روسيت. فوالا هنا بعد ما سويت مليح كاع لا طاغت عاودت دورت عليها غير بشويه باش عدلت السطوح. هنا ندير لا غاناش تاعي نسيي باش نسيلها غير بشويه. فوالا كيما راكم تشوفوا وندير فوقها ديكور. انا درت غير لا كريم او بور زدت فيها شويه ملون اخضر ودرتها بال لا بوشادوي درتها من الفوق. كان عندي اون مورينغ راني خليت لكم في صندوق الوصف تاع لا مورينغ. فوالا لا طاغ تاعي مقسومه. هنا تقدروا ديروا اللي تبغوا الداخل، ديروا كولي، ديروا اي حاجه تبغوها. ليسونسيال على حسب لو غو تاعكم.
ان شاء الله يا ربي هاد لاطاغ تكون عجبتكم، جربوها، تجيب بنينه بزاف وتحمر الوجه وبدون اي وسائل سون ماتيريال يعني. دونك نقولكم الى وصفه قادمه باذن الله.